Le 25 janvier 2014 was one of the best day in my life. It was the day when all of us saw and know such an amazing person like you. أول مرة شفتك حبيتك، حبيت صوتك وإحساسك أكتر شي. صرت إدمان إنه أول شي بعمله لما بصحى من النوم إنه بسمع صوتك. سحرتنا ودخلت قلوبنا من دون ما تستأذن، بتواضعك، بابتسامتك، بصوتك، بكل شي فيك. كنا عم نتابعك ونصوت لك وندعمك، بس إنه خبر خروجك من البرنامج كتير أثر علينا، زعلنا حتى بكينا، بس أكيد رجعنا قوينا، وكنا أمل إنه أكيد رح تعمل شي بالمستقبل، كنا أمل إنه رح تخلي بصمتك بعالم الفن، وكنا أمل إنه شمعة وائل معلم ما رح تنطفي أبدا. وهيك تقبلنا خروجك من البرنامج، وبنعلم ومتأكدين إنه مغادرتك للبرنامج ما بتعني إنك غادرت قلوبنا. ظهرت من البرنامج لكن ضليتك بعقلنا، صرت تسيطر على تفكيرنا ليل نهار. كل يوم بحط ايدي على خدي وبعاود ذكرى حياتي، ببحث عن احلى ما فيها، فما بشوف غيرك قدامي. انت سعادتنا وبنوعدك انه راح نحافظ عليها مهما كانت الظروف. انت حياتنا، والانسان ما بيستطيع يتخلى عن حياته مهما بعدت، غبت، اختفيت، بس كن متأكد انه حبك ما راح تنطفئ، ما راح ينطفئ ابدا. Please ضلك تبتسم، نعم ابتسامتك بتسعد مئات بل آلاف القلوب. أنا ما بيمرق علي يوم دون ما أشوف ابتسامتك. بعلم إنه كل اللي قلته ما بفيك حقك، بس حتى إنه بعجز إنه أوصف حبي لإلك، والله بعجز لساني عن التعبير مجرد ما ينذكر اسمك. إنه راح أكتفي بقول إني راح أكون دايما حدك، دايما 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 معك، مساندك وادعمك. Thanks for being in our life. Love you.